وسهلا بحضراتكم. يا ابني ما تجيبش كاميرا كده، هات الكاميرا بعيد، احنا كده موقفيني في النص. اتفضلوا يا شباب، يلا يا عبد، يلا يا سيف، يلا يا حماده. احنا الف الف مبروك طبعا لرجال الطايره، يستحقوا مننا، دي حاجه بسيطه جدا جدا اللي احنا عاملينها، يستحقوا مننا كل التحيه وكل التقدير، والف الف مبروك. اتفضلوا بقى عشان اللي عايز يقطع حد يقطع في النص. في النص يلا. النادي الاهلي سلم بعد سلم بيقول الاهلي السما، حلوه دي، ودي اسمه فوق. حلو كده ولا خلاص كفايه؟ طب اهو يلا انا قاطع لوحدي. اتفضلوا. سلم بعد سلم النهارده زي الفل. الف الف مبروك لهؤلاء الرجال، يستحقوا مننا الحقيقه كل التحيه. انا بشكرك جدا يا سيف على وجودك معانا، والف الف مبروك. كنت مع حضرتك جدا والله، شكرا. شكرا جزيلا يا عبد، اتبسطت ان انت كنت موجود معانا، والف الف مبروك. ان شاء الله السنه الجايه نحتفل بيكم مره ثانيه. ان شاء الله. عايزين تقولوا حاجه للجمهور الاهلي؟ اتفضلوا، يعني كاميرا اثنين اهي قدامكم، اللي عايز يقول حاجه اتفضل يا سيف. حاضر. طبعا جمهور الاهلي هو كان الدعم الاساسي اللي كان معانا طول السنه اللي فاتت دي، ومن غيرهم ما كانش هيبقى فيه اي فرحه او اي انبساط، او ما كانش زماننا هي دلوقتي يعني. فانا بشكرهم جدا، وبتمنى ان هم كل سنه يبقوا معانا طبعا، وكل سنه ان شاء الله نفضل مفرحينهم. بس والله حابب اشكر الجمهور جدا ان هو صبر علينا في اوقات الخساره، حقهم ان هم يفرحوا في وقت المكسب، ان شاء الله نفرحكم اكتر واكتر. حماد عايز تقول حاجه؟ كاميرا اتفضل. انا قلت رسالتي للجمهور من شويه بس بعيده تاني، طبعا انتوا الدعم الاساسي لينا في كل البطولات، والدعم الاساسي لينا طبعا في حياتنا، وشكرا على وجودكم، وان شاء الله موجودين معانا في كل البطولات الجايه، وان شاء الله نغرقكم بطولات يا رب دائما نغرقونا بطولات. بصوا يا جماعه، بسم الله ما شاء الله، يعني ايه انا هنا في النص حاجه بسيطه جدا، لكن دايما مفرحنا ودايما مبسوطين بيكم. شكرا حماد على وجودك معانا. شكرا. شكرا جزيلا. انا بشكرك يا سيف على وجودك معانا، شكرا جزيلا. بشكرك عبد الرحمن على وجودك معانا، شكرا جزيلا. حاجه بسيطه جدا، يستحقوا اكبر مسانده واكبر دعم واحسن تكريم هؤلاء الابطال. الحقيقه ان شاء الله نحتفل معاهم السنه القادمه، وتكون سنه سعيده واربع بطولات جديده وتاهل جديد لكاس العالم ان شاء الله، على الاقل ميداليه خلال كاس العالم القادمه. شكرا جزيلا.